السلام عليكم البنات، كنتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كما العادة اللي غادي نولفكم به. اليوم جبت معكم فيديو مختلف ان شاء الله اللي غادي نشارك فيه معكم اول commande ليا في la chaîne. بالنسبة ملي تيجوني les commandes مع البنات بعادين شوية عليا اللي ما تيجيوش عندنا البلاصة فين حاطين، تيدفعوا لنا la commande وتنليفريوهم. بالنسبة la commande ديال هاد السيدة هادي، غادي نبدا معكم بهاد الكلومه ديال الكحل اللي خدات من عندنا. هادو خدات ال marron وال noir ديالهم، كاين هاد الرقاق وهادو الغلاض. بالنسبة للابيض وال marron وال noir، هادو ريسيات ديال الحجبان كيجيو على هاد الشكل هذا، فنيونين هادو البنات، تراسي بيهم عاد على حساب pinceau ديال الحجبان. خدات هادو ديال الحجبان، خدات هاد الشرطة هادي تجي على هاد الشكل حتى هي. خدات هاد القلومه هادو ديال الشنايف حتى هما فنيين البنات. خدات هاد 5 د اللوينات مختلفين كما تتشوفوا، وخدات هاد les gloss هادو، هاد اللوينات هاد مختلفين، تجي هكا القريعه هاد la gloss. خدات حتى هما 5 د اللوينات. خدات عاوتاني les ricils، حيت حنا حدايا برومو بالنسبة للناس اللي يتقداو من عندنا 500 ديال السلعة، تنديروا لهم واحد التخفيضات بوحديتهم، لذلك هي تقدات عليها في مرة. هاد les ricils هادو، هاد الريسيات هادو، وخدات هاد les tableaux هادو. بالنسبة لهاد الطابلو هذا صغير اللي cute، تجيو فيه هاد اللوينات هادو، فيه هاد المايويه. هذا الشكل الاول، هي خدات كل حاجة من 5. هذا الشكل الثاني تيجيو فيه هاد اللوينات شوية مغلوقين، حتى هو فيه المريويه. هذا الشكل الثالث تيجي تا هو على الشكل cute، تيجيو فيه هاد اللوينات ما مغلوقينش بحال هذاك، مفتوحين شوية. الشكل الرابع تيجي تا هو على هاد الشكل هذا orange، فيه هاد اللوينات تيروم ال orange نيت غزالين صراحة الله، فنين هادو. وخلاص هذا اللي فيه هاد simple rose، فيه عاوتاني هاد اللوينات هادو، هذا غزال. هادو بالنسبة les palettes الصغار خدات 5. بالنسبة les palettes الكبار حتى هما خدات 5 au même على هاد الشكل هذا، تيجيو غزال فحال الكتيب. هذا فيه هاد اللوينات هادو ترابيين، تيجي على هاد الشكل هذا، فيه لوينات تيحمقوا، فيه تا هو المراية ديالو. بالنسبة les glosses les pinceaux ديالو، هذا الاول كيجي فن، هذا الثاني، هذا الالوان الترابيه فنين اللوينات اللي فيه. غنزرب لكم شوية البنات باش ما نطولش عليكم فيديو باش ما يجيش طويل. هذا الثاني، هذا الشكل هذا الثالث، تيجي هذا هكا، تيجي على هذا الشكل هذا، في هذا الاخر ديال الطابلو دايرين ماشي مربعين بحال هذاك، حتى اللوينات مختلفين. بالنسبة للشكل الرابع تيجي على هذا الشكل هذا، حتى هو غزال تيحمق، حتى هو فن. بالنسبة للخامس في هادو les tableaux اللي خدات على هذا الشكل هذا، حتى هو البنات رائع. هانتوما هو تيعبر على راسو. تيحمقوا حتى اللوينات اللي فيه. وخدات هاد ال beauty blender، خدات حتى هما 5، نوريهم لكم في دقه. هي خداتهم اللوينات مختلفين. خدات هاد ال violet هذا، خدات هاد ال rose هذا، هاد ال orange، هاد ال bleu ciel، هاد rose bébé. خدات اللوينات. خدات هاد شفرات الحلاقة تيجيو حتى هما على هاد الشكل هذا، حتى هما خدات 5. وبالنسبة للعطوره خدات 5 العطوره. خدات طوني تيجي على هاد الشكل غزال البنات، هذا فن. خدات هذا، خدات هاد كايله، هذا غزال حتى هو من العطوره المفضلين عندي. خدات هاد كايله، خدات هاد Black Open، راه déjà فاتحة معكم في واحد la vidéo. وخدات هاد Scandal، وخدات هاد Good Girl. بالنسبة لهاد ال commande اللي وريتكم، هذه ديال واحد السيدة كما قلت لكم في الاول من المتتبعين ديالنا، ودازت عندنا واختارت هادشي هذا ودرنا معاها très bon prix باش تقدات هادشي كامل. هذا هو الفيديو ديالنا، تنتمنى لكم راحة الله، واللي بغات شي حاجة دوز عندنا الخاص، ومرحبا بكم كاملين.